ايه ده؟ البوز ده؟ لا انا مش عاوزه نكت، انا النهارده عيد ميلادي، عايزين نخرج بقى ونتبسط ونفرح. كل سنه وانت طيبه يا ايمان. وانت طيبه يا روحي، يلا اعملي حسابك بقى عشان احنا هنخرج النهارده بالليل. مش هقدر النهارده، انا مش في المود خالص. لا انت بالذات ما ينفعش ما تجيش فرح عشان احنا هنعمله في بنته. قصدها يعني انه انت مستحيل ما تجيش لان انت اللي هتدخلينا بنته. لا مش فاهمه، انت عبيطه يا فرح، هو بنته ده بتاع مين؟ مش بتاع عشان يجوزك، عشان يجوزك في عينك. انا قلت كم مره ما تقوليش الموضوع ده قدام حد، ما تتكلميش فيه اصلا. بصي انت المفروض مرات مستر شادي، مرات مستر شادي هي بقى اللي هتاكد لنا على الحجز اللي احنا عايزين نحجزه. ها مرات مستر شادي مش هتتدخل في الموضوع ده لو سمحتوا. فرح عشان خاطري يا فرح، النهارده عيد ميلادي يعني، وكمان ما فيش حد بيعرف يدخل المكان ده، وانت عارفه ان نفسي اروح من زمان. النبي يا فرح عشان خاطري. وانا مالي يا ايمان، انا مالي انا. طيب براحه يا جماعه براحه، مستر شادي قاعد هناك اهو، ها بالراحه كده تروحي له، رايق موده حلو جميل، هتروحي له كده بالراحه جدا وتقولي له لو سمحت عايزين نعمل عيد ميلاد هناك، ما فيهاش حاجه خالص، وهو نطلع منه باي مصلحه. هو اكيد يعني مش هيرفض لك طلب. ايمان احترمي نفسك شويه لو سمحتي. عشان خاطري يا فرح، عشان خاطري، عشان خاطره. انت هتكفرين يومين وانت ثلاثه. فرح ازيك؟ انا الحمد لله. اتفضل. صح عشان في ناس في المكان، وبعدين انا عندي شغل مش هينفع. اقعدي يا فرح مالكيش دعوه. ماشي. ها انا اخرج النهارده؟ لا هو انا الحقيقه كنت جايه اطلب منك خدمه. اتفضلي. ايمان زميلتي هنا في الاوتيل عامله عيد ميلادها النهارده في فينتو، فطلبت مني اقول لك يعني تساعدهم بس ياكدوا الحجز. طب انت هتكوني موجوده معاهم؟ لا. خلاص يبقى زيهم زي غيرهم بقى. اوكي شكرا. انا ممكن اكد لهم الحجز في حاله واحده بس، لو انت هتبقي معاهم. طيب ما انا ممكن اقول لك ان انا رايحه وانت تاكد الحجز وما اجيش. طيب ما انا هبقى هناك، ولو ما رحتيش معاهم هقول لهم ما يدخلوهمش، وساعتها بقى بوظي عيد ميلاد ايمان براحتك. طيب خلاص هاجي. خلاص اعتبروا الحجز اتاكد. اشوفك النهارده يعني. لا ما انا مش هتشوفني لان انا رايحه مع زمايلي في الاوتيل. طب ما انا زمايلي في الاوتيل. دلال عندها حق، مش سهل خالص الواد شادي ده. بص براحتك، انا بس بفهمك ان احنا مش خارجين مع بعض. طبعا طبعا، انت مفهوم جدا. باي باي.